دنيا باطمه. اول حاجة ما عنديش الحق نعطي رايي، ماشي غنبدا نمثل لك الدبلوماسية ولا لا، ولكن انا حاجة ما كتخصنيش ما غنتكلمش فيها، ما نعطيش رايي فيها. كل انسان هما طريقه باش تناقش المشكل ديالها مع الزوج ديالها، طريقه ما عنديش الحق. اكيد انك تبعتي في مواقع التواصل الاجتماعي. ليس لي الحق نتكلم، وخاصة انه بغض النظر نديرو حنا ماشي دنيا باطمه. لا واخا ما تكون، انا ما كنتكلمش عليها هي بالضبط او غيرها. طالما انا ما كنعيش الحياة ديال واحد الانسان ما عنديش الحق انني نتكلم فيه. علاش؟ انا بالنسبة لي تسوليني على نفسي، ولكن تسوليني على واحد اخر واحد الشخصية اللي هي عموميه. قولي لي مثلا لو طرحات، نعم يعني طرحات المشكل ديالها في مواقع التواصل الاجتماعي، بارطاجته مع الناس. كل انسان يختار كيفاش كيسوق لحياته، تسويق. نعم. يعني كاين مثلا اللي كيبغي يبان، كاين اللي كيبغي يبين بزاف ديال المسائل. مثلا لا قدر الله سعيدة هي اللي تعرضات للخيانه وطرا لك نفس القصة، واش كان سعيدة غتبارطاجيها مع المتتبعين ديالها؟ وشنو كان غيكون رده الفعل ديالك مع زوج خائن؟ وانا طلقت قبل وما عمري حطيت حياتي الشخصية، وكانت بهرجة وكان الكلام وكان بزاف ديال يعني التشويش وهذا، وما عمري تكلمت وما عمري درت شي خارجه، واللي بغى يقول شي حاجة غيقولها. لقد شنو رايك في الطلاق؟